الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، أما بعد. أهلا وسهلا بكم في قناتكم قناة الصحة والغذاء. نتحدث إليكم اليوم في هذا الفيديو الجديد الذي يعتبر استكمالا لفيديو سابق عن طرق علاج مشكلة السؤال والبلغم عند الكبار وعند الأطفال، ولكننا غالبا ما نخص أطفالنا فهم فلذات أكبادنا. اليوم لدينا وصفتان جديدتان مختلفتان عن الوصفات السابقة. هاتان الوصفتان هما: الأولى نستخدم فيها الريحان. كما ترون الريحان له رائحة عطرية جميلة وهي منعشة أيضا للنفس، ولكننا اليوم نتحدث عن فوائده الطبية، فهو يدخل في العديد من الأغذية والأطعمة وله طعم جميل، ولكننا اليوم نريد أن نستخدم فوائده الطبية. هنا طريقة استخدام الريحان من خلال اللي هو وضعه في ماء ساخن. طبعا احنا ممكن نستخدم الطريقتين، في عندنا اللي هو الريحان المجفف، أوراق ريحان مجفف وعروق الريحان المجففة، وأيضا هناك الأخضر. كلاهما ينفع لنفس الوظيفة، لكنني غالبا أنا ما أحبذ استخدام الأخضر من الريحان، لأن ما زالت فيه الخواص الطبيعية وما زال يحتوي على جميع المواد اللازمة التي تسمى بالمواد الفعالة والطيارة أو الروائح العطرية أيضا. كيفية استخدامه من خلال استخدام موقوع الريحان، يوضع هكذا، يتم قط استخدامه طبعا بعد غسله كما ترون. هناك طريقتين: ممكن يتم وضع ماء بارد عليه بهذه الطريقة ويترك لفترة طويلة لمدة يوم تقريبا. يمكن أن يمتص الماء من هذه الورقات ما يوجد بها من مواد فعالة ويتم استخدامه. ولكن غالبا إذا أردنا استخدامه بسرعة كالعادة يتم استخدام الماء الساخن عليه بهذا الشكل مباشرة. يتم عصر المادة الفعالة في داخل الماء الساخن كما ترون، يتم وضع الغطاء عليه. هنا طريقة استخدام هذا المنقوع هي المهمة، حيث يتم بعد ما تعصر المادة الفعالة في داخل الماء يضاف إليه العسل، يحلى بالعسل، ثم يؤخذ منه ملعقتان كل فترة على مدار اليوم. يعني خلينا نقول كل ساعة يؤخذ منه ملعقتان على مدار الساعة. السبب لأنه بيعمل على تعقيم مجرى النفس ومجرى الغذاء، فبالتالي بيعمل على تسهيل وتفتيح الشعب الهوائية وتسهيل النفس، مما يقلل من مشكلة السؤال ويخرج البلغم من داخل الجسم. أما بالنسبة للوصفة الثانية فهي وصفة بسيطة وسهلة أيضا، تحتوي على 3 مكونات، وهي العسل وخل التفاح والجليسرين. يؤخذ من كل واحد منهما ملعقة متساوية، الكميات متساوية كما ترون. ها هو خل التفاح إن أردنا استخدامه ملعقة من هنا، وأيضا ملعقة من الجليسرين موجود في الصيدليات. ممكن فك الغطاء هيك، ثم يضاف العسل أيضا ملعقة. تخلط جميع المكونات. طبعا أنا هنا مستخدم كمية قليلة فقط للعرض، لكن في حال استخدامها كعلاج يجب مضاعفة الكميات حسب الرغبة، ولكن بنفس المقادير اللي احنا تحدثنا عنها. الآن طريقة استخدام هذه الوصفة مهمة برضو، لازم نعتمد انه كل ساعتين بناخد ملعقة صغيرة، وفي الليل
بناخذ مرة، يعني بنستيقظ من النوم ناخذ مرة أو مرتين. طبعا هذا الكلام في حال كان السؤال والبلغم شديد عند الأطفال، وبهذه الحالة بتم إن شاء الله، نسأل الله لكم العافية والعفو إن شاء الله. وبهيك بكون انتهى الفيديو معنا. شكرا لكم، ونتمنى عليكم أيضا مساعدتنا من خلال اللايكات ومن خلال الاشتراك بالقناة كي ينتشر هذه الفائدة للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا لكم.